بعده شلونك؟ الف هلا، استاذ، الف هلا استاذ طلال. شلون زين؟ شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ شنو هاليوم تعالج؟ ما شاء الله واحد تعالج. اي والله. هاي تعالج. ليش تعالج؟ والله هذا يعاني بالشمال. ينباع كركوك، السليمانيه. ينباع، ياخذونه ذبح على كيلو. هذا لحمه طيب للربو، اعتقد حتى للسكر، بس اكثر شيء له بالربو. والله يقولون اللحمة كلش طيب. قالوا ما ماكو. زين، هذا شو ياكلوه حتى يبقى فترة؟ هذا يعني؟ ياكل خضروات. خضروات. ما ياكل شيء يعني بنقاصه، كله خضروات. حلو، بيش هذا؟ اكله طبيعي. يعني تقريبا؟ والله تبيع يطلع 90، 75، يعني من 75 ل 90 الى 100. على الوزن، كيلو مالته 9 10 9 10. زين، ها عندك، بس عندك بعد شغلات دجاج؟ والله الدجاج اليوم ما جايب شيء، جايب هذا تركي. زين، بيض؟ ما عندي والله. ما عندي. يعني دجاج ودعالج. دجاج ودعالج. رقمك؟ 075 0 20 65 4.